المتتبعين، هذا هو الساندويتش ديالنا اللي درت معاكم بالاخر. حطيت الحليب وحطينا اللبن، كرواسون، بيتزا هذه محمرة وهذه انت تعجبني هكا الملوي، fraise، البقوله اليوم البقوله، هذا العصير ديال l'avocat والليمون والعسل الحرة، هذاك الفول مطعوق مع الزبدة والحليب البيض، وهذاك الفول هكاك بحال هكا. فطور ديالنا، فطور ديالنا سام، ها هو فطور ديالنا شاركته معكم. ماما بعد ما جيت من stage مشيت حضرت فطور خفيف ظريف كيف العادة، دائما الخفة والظرافه، ما كانش علاش تعطى. محمرة، هذه محمرة على حساب خاي تحمر، ما تيعجبو محمرة بزاف، وخاي وماما تيعجبهم تكون بيتزا محمرة نعمرها. وهذه ليا انا تعجبني، راه كيف تشوف تعجبني انا هكا، انايا بيض البقول وداكشي كرواسون كومير. هنايا غندير الساندويتشات، ها هو جاب خاي، غندير الساندويتش هنايا كرواسون غنحطوها كرواسون داكشي الملوي تا هو غنسخنوه. هنايا البقوله صافي عمروها. دابا غنديرو la fromage الثانية، ها هي الفرماج وغندخلهم للفران. هي الحريره هنايا عندي بالحليب والزبده هاد الفول مضغوط. هنايا عندي هذا غنديرو الساندويتش شوية ديال بحال هكا. هنايا عندي الفول، هنايا ها هي دهنت الفرماج كيف تشوفوا، والاخرى هاهي. دابا ندخلهم في الفران. فيه البصله والمطيشه، فيه شوية les dinde، مايونيز، نديرلكش مطيشه واخا، شي شيشة تتفشفش، تشوفوها تتفشفش، معمره بالفرماج. نعم تتجي هكا صراحة معمره بالفرماج، تيجي هذاك الفرماج دايب مع موتزاريلا ورقيق la pâte ديالها كيف تتشوفوا، تتجي محمرة، حمرتها. وهذا هو الفطور ديالنا ديال اليوم، شاركته معكم خفيف ظريف كيف العادة، ما كاين غير الخفة والظرافه، وهادشي اللي كاين. المهم هنايا طحنت العصير فيه l'avocat والليمون والعسل الحر، الكومير فيه مطيشه وبصله ومايونيز وشوية ديال la dinde، croissant، البيتزا وحده محمرة وحده ما محمراش، الملوي، ال fraise، شوية ديال البقوله، شوية ديال الفول مع الزبدة والحليب مضعوق، والفول مبخر هيداك درت جوج طبيصات، شوية ديال البيض والحريره. من طبيعة الحال تنشربها انا وماما، تابت اختي ما بقاتش تبغي تشربها، كانت تشربها ولكن بكثرة ما تشرب العصير والحليب وداك الشيء ولات ما تبغيش تشربها، قليل فاش تقول لك عطيني واحد نص زلافه خالتي وصافي. ايوا هادشي اللي كاينه. وخيره ما عندوش مع الحريره، ملي تكون الطابله فيها شي حوايج اخرين ما تيبغيش يشرب الحريره، تيقول لك لا ما تنشربهاش وداك الشيء، ولكن غيتزوج غيولي يشربها ان شاء الله، يعقلوا عليها. ايوا هادشي اللي كاينه. المهم حاولت نطحن العصير بلا سكر، غير بالعسل الحر، عسل الليمون، ودرت معاه الليمون و l'avocat صافي. حطيت واحد نص لتر د اللبن، نص لتر د الحليب. الدجاج غسلت الدجاج رديتو تيشعل يا لالا يا لالا. المهم غسلت الدجاج رديتو تيشعل. هادو فلفتهم حيت النص ديال الطير غنطيبوه ان شاء الله مبخر ولا بالرفيسه، والنص اخر غنديروه مشوي نهار اخر. هذا نص كيلو ديال الاطبان غسلتهم وقطعتهم، غسلت المعانات، ساليت وصلت المعانات ديال الفطور، تعرفوا المعان ديال الفطور والروينه وداكشي. مسحت الطابق البوطه، مسحت الفران هكا البوطه صافي. هنايا در هذاك الفول مازال مع شنو سميتو صافي. جمعت الدار وختكم جابت الكاو دابا صافي غنضربها بالتجفيفه، ما عرفتش واش دابا. للغدا باش نفيق مع 8 نجفف عاد نمشي ل16 ان شاء الله.